نحن بدولة بيشربوا 100 مليون كاسة شاي باليوم، والله ما بمزح، هي بريطانيا. وبصراحة بعد ما عشت ببريطانيا فترة طويلة صرت ما بقدر اتقبل اشرب شاي بالظروف. لحظة، ما تفهموني غلط وتقولي عني غليظ، لا، بس تعالوا افرجيكم البريطانيين كيف بيشتروا شاي. اول شيء الشاي ما بينشرى من السوبر ماركت، الشاي بينشرى من محلات محلية خصوصي بتبيع الشاي مثل هذا. الشاي له نوع كثيرة، برتبون علب خاصة حسب نوع ورقة الشاي اللي هو الأساس. طبعا كل نوع عنده قواعد وعادات خاصة يعني مشان تشربه. طيب كيف نختار الشاي؟ وهي شو دخلها؟ إذا بتحب الشاي الأسود Earl Grey cream، وهي الطريقة اللي بتحسوا طعمة الشاي، لأنه جودة الشاي عالية، فلما تشموها بتحسوا مباشرة الطعمة بتمكم غريب. طبعا بيع كله بجرام. اما ادومه بحبوا شاي بارد ببراد، هن عندهم هذا القنينه هذا بحطوا شاي فيها وبتحط لبراد بتركه اليوم كامل، فبيطلع مثل شاي بارد. يا سلام، هي ما lemonade. بالمناسبة بريطانيا هي ثالث أكثر دولة استهلاكا للشاي بالعالم. حذركم، أكثر شعبين استهلاك للشاي أكثر من البريطانيين،